جايب لك موقع انا شايف ان الموقع ده افضل موقع باستخدام الذكاء الاصطناعي لحد دلوقتي. طبعا في مواقع كتير قوي، بس اللي عجبني في الموقع ده الموقع بيقدم لك خدمات كتيره قوي مجانيه وهنشوفها دلوقتي مع بعض. تمام. زي ما انت شايف ده الموقع، هسيب لك الرابط في الوصف. وهنا بيقول لك ادوات مجانيه للصور، استخدام غير محدود، لا داعي للتسجيل. يعني الجميل هنا كمان ان انت مش هتعمل اي عمليه تسجيل خالص، مجرد ما هتدخل على الموقع هتقدر تستخدم اي حاجه من اللي قدامك دي. يعني دلوقتي مثلا انت عاوز تحول كلمات لصور، بتبدا تدخل عادي كده وتكتب الكلمات اللي انت محتاجها ويبدا يعمل لك الصوره. تمام. طبعا في كذا اوبشن في الموقع، فانا مش هعرف اشرح لك كل اوبشن، فاحنا ممكن نعرفهم كده سريعا. ولو حابين ان انا اتكلم يعني عن الموقع ممكن اعمل فيديوهات كده اقسمها، كل فيديو هتكلم فيه عن كذا اوبشن الموقع بيديهولنا، علشان لو الناس مش هتفهمه. لكن انا شايف ان الموضوع سهل جدا، انت بتدخل تضيف الصوره بتاعتك وبيبدا هو يعدلها ويظبطها لك مع نفسه. يعني هنا مثلا بيقول لك ترميم الصوره، لو حاسس ان الصوره مش واضحه فهنا بيبدا يظبطها لك. هنا برضو بيقول لك ترجمه الصوره، يعني في لاكتر من 50 لغه، يعني لو عندك صوره عاوز تترجمها هيبدا يترجمها لك بسهوله. هنا بيقول لك لو انت عاوز تعمل ازاله لاي حاجه من الصوره، في ازاله اشخاص، نصوص، او في عيوب مثلا في الصوره، فهنا برضو حاجه كويسه قوي. عندك طبعا ازاله الخلفيه، كل ده انت لو خدت بالك هتلاقي في تطبيقات بتقدم الخدمات دي، بس كل تطبيق يعني في تطبيق مثلا مختص لازاله الخلفيه بس، هتلاقي في تطبيقات مختصه مثلا لترجمه الصور، في تطبيقات مختصه لترميم الصور. فهتلاقي هنا ان الموقع ده من غير ما تسجل فيه وبيدي لك كل الحاجات دي، فالصراحه انا شايف ان الموقع يعني كويس جدا ولازم تشاركه مع اصحابك. هنا طبعا في تلوين الصوره، في طبعا صانع صوره الشخصيه لو انت عاوز تعمل صوره من خلال الموقع. في طبعا اكتر حاجه عجبتني يمكن انا حابب اعملها معاك دلوقتي، تحسين دقه الصوره. كنت بنزل في برنامج تقريبا ريميني وفي تطبيقات تانية، بس برنامج ريميني يعني تحس كده الصوره لما بتضيفها بتطلع لك بشخصيه تانية، لكن هنا بيدي لك نفس الملامح ونفس كل حاجه وبتظبط لك الصوره. وهنشوف دلوقتي تجربه مع بعض، يمكن الحاجه اللي انا حاببها اجربها معاك دلوقتي هي تحسين دقه الصوره. فهنبدا نختار كده الملف بتاعنا او الصوره بتاعتنا، وليكن مثلا هنختار الصوره زي دي كده. قلت اشوف صوره كده الجوده مش احسن حاجه علشان نشوف قبل وبعد. زي ما انت شايف هيبدا يجيب لك الصوره اللي انت ضفتها. تمام. الصوره اهي، بيبدا يحدد لك على الجزء بتاعها، وهتبدا بس تعمل تنفيذ من هنا. اقل من دقيقه يعتبر ثواني وهتلاقي الصوره جاهزه معاك دلوقتي. فزي ما انت شايف الصوره اهي بتكمل معانا، وهيجيب لك كده قبل وبعد. لو بصيت هتلاقي في اختلاف كبير قوي، الكواليتي بتاع الصوره اتحسن. فهبدا اعمل ايه دلوقتي؟ هبدا اعمل تنزيل علشان الصوره تظهر لي اوضح، وابدا اقدر ازوم زي ما انت شايف. تلاقي الصراحه الجوده كويسه جدا، والملامح بتاعت الصوره ما اتغيرتش، يعني كل حاجه زي ما هي. عكس طبعا في برامج تانية زي تطبيق ريميني بيبدا يغير لك في ملامح الصوره، بتلاقي كده شكلك يعني اتغير شويه، لكن هنا كل حاجه زي ما هي وهتلاقي الجوده بقت احسن حاجه. تمام. وتقدر تضغط كده على الشاشه ضغطه مطوله وتبدا تعمل تنزيل الصوره، هتبدا تنزل معاك على طول. تمام. فطبعا تعالوا كده نشوف الموقع بيقدم ايه تاني. طبعا زي ما قلنا في توليد الصور وفي الحاجات اللي احنا قلناها دي، احنا وقفنا عند تحسين دقة الصورة. هتلاقي في توليد وصف الصورة، يعني لو انت عندك صورة وعاوز تعرف الوصف بتاعها فتقدر من هنا برضو تعرف الوصف بتاعها. تمام. في عندك توليد صور مماثلة، تصنيع صور شبيهة لصورة معينة بالذكاء الاصطناعي، تحويل صورة لنص، يعني لو عندك برضو هنا بيقول لك استخراج النص من الصورة، حاجه شبه اللي فوق اللي احنا لسه قايلينها. هتلاقي في محرر الصور، تحويل لينك موقع، يعني لو عندك لينك موقع معين وعاوز تحوله لصوره تقدر تعمله من هنا. عاوز تعدل مقاس صور، عاوز تضغط صور، عاوز تقطع صور، قص صوره دائريه، تقسيم الصوره، استعدال الصوره، تخفيض حجم الصوره برضو او ملفات، عاوز تضيف نص الصوره، تدوير الصوره، انعكاس الصوره، صوره ثنائيه اللون. يعني الصراحة الموقع بيقدم لك حاجات كتير قوي، انا شايف ان الموقع ده تحفة، هيعجبك وهيوفر عليك تطبيقات كتير. يعني تطبيقات بقى زي ازالة الخلفية والكلام ده ممكن تحذف كل ده وتخلي الموقع ده بس كده عندك على الموبايل، هيوفر لك كل الكلام ده. تمام. قريت كل اللي بيظهر لك هتلاقي يعني بنسبة 60% الحاجات دي انت ممكن تحتاجها. تمام. يعني عندك اهو في تحويل PDF للصور. تمام. في طبعا حاجات تانية لو نزلت كده هتلاقيها. والميزه بقى في الموقع ده ان الموقع ولا بيطلب منك تسجيل، زائد ان الموقع مجانا. تمام. يعني دي برضو حاجات تانية غير اللي فوق.
كل ده انا عمال اوريك الموقع بيقدم لك ايه، علشان بجد الموقع ده انا شايفه موقع كويس جدا، هيفرق معاك في حاجات كتيره قوي، وهيوفر عليك مساحه في الموبايل ان انت ما تنزلش اي تطبيقات من التطبيقات او الحاجات اللي ظاهره لك دي. انت كده كده عندك الموقع هيوفر لك كل ده. تمام. فده طبعا كان موقع النهارده، اتمنى الفيديو يكون عجبك، ويا ريت يا صاحبي لو عجبك ما تنساش تعمل لايك تعمل كومنت، ولو انت جديد اعمل سبسكرايب علشان طبعا اي حاجه انا بعملها تيجي لك على طول. ولو في اي حد عنده اي استفسار في اي حاجه يسيب لي في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.